Astrolily. الثور بالله يوسعوا بالكم قد ما تنجموا توسعوا بالكم. ما نعرفش علاش الابراج الترابيه، الثور والعذراء والجدي، يحسوا نوعا ما من الضغوطات النفسية بسبب ومن غير سبب. ميساج احنا نحطوا نسبه معينة على تاثير الطقس، تاثير الطبيعه، تاثير الكواكب، تاثير شوية من كل شيء، روتين كل يوم، برشا حاجات. في الاخر بالكل ايجابيات ممتازه، خاصة عمليا باش تحس بتالق، باش تحس بنجاحات، et surtout اللي داخل على projet والا يستنى في حاجة هامة في الجانب العملي والمادي. donc انتبه يا ثور وما تضيعش الفرص المزيانه، وتجنب شوية التوتر والاندفاع، خاصة كان لقيت روحك في موقف. انثى الثور انتبه انت زاده، ما تخليش الحاجة الحلوة تتعدى مرور الكرام. استقرار عاطفي خارق للعاده، ونقول استقرار عاطفي معناها حتى كان فما rupture والا قلق والا سوء فهم والا وضعية معناها ما هيش واضحه، خلي الايامات اللي جاية باش توضح برشا حاجات حلوة بالنسبة للثور.